خمسة معاني النصر من كلماتي لأدب عن عرض الرسول بذاتي أحمي الرسول بما ملكت منافحا بالشعر أكتبه على الورقات البدر يسمو البدر يسمو في السماء بعزة والشمس ساطعة بلا طاقات والكلب ينبح لا يضر سماءنا والإفك سوف يصيبكم بثباتي لا لم يبر نبينا بحديثكم بل زاد قدرا عالي الطبقات نفد النبي محمدا كل الورى صلى الله هو مرسل الرحمن بالآيات. ما شاء الله يا خلود، ما شاء الله، ورسولنا يستحق أكثر صلى الله عليه وآله وسلم.